Aujourd'hui, je vous partage une délicieuse recette de pain naan indien maison au persil. شوفوا واش عندي le persil، معدنوس، fromage râpé، فرينة زوج كيسان و yaourt nature. نخلط كلش ونكور كويرات. هنا حندير خبز النان، هاوليك بعد ما عجنتو. شوفوا، درت la farine، دوكا ندير ال fromage râpé ولا ال fromage portion في الوسط كيما تحبوا. ندير ال fromage râpé هكذايا، نغلق الخبز تاعي. نكورها très très bien ومن بعد هذيك نمسلها ونطيبها في المقله. اذا عندكم طاجين ديروها في الطاجين، انا نديرها في المقله وتجي هايلة ما شاء الله. هذا الخبز يجي هايل، طري ومقرمش من الداخل. دوكا راح نطيبها في المقله اللي تكون déjà سخونة، نكون درت لها شوية تاع الزبدة ونطيبها على الجهتين باش تولي dorée. وهذه الخبزة الثانية درت ال fromage râpé من الداخل. دوكا نغلقها très très bien ونكورها bien ومن بعد نمسلها. ما نديرهاش رقيقه بزاف، نديرها normale، نمسلها ونديرها طيب. يجي هايل هاد الخبز النان، مقرمش طري، تقدروا تاكلوا به اي حاجة، الجوازات، شلاضه، اي شيء. ومن الداخل في ال fromage râpé يجي هايل بنين. ننصحكم تجربوه surtout في الصيف، تبدلوا شوية les recettes لولادكم. نمسلها ماشي رقيقه بزاف، moyenne هكا كيما راكم تشوفوا، ما تجيش خشينه بزاف وما تجيش رقيقه بزاف، moyenne هاي ليك. ومن بعد نديرها في المقله. هاو الخبز النان بالمعدنوس. دوكا نطيبها على الجهة الاولى، نقلبها على الجهة الثانية. نشوفوا هكاك وهو سخون، ندهنو بهذا الخليط الزبدة والمعدنوس والثوم. voilà خبز النان ديالي كيفاش جا هايل. شوفوا خبز النان الهندي. وهذه الخبزة الثانية درت ال fromage râpé في الوسط، غلقته. دوكا نطيبها très bien في المقله. وهكذايا رانا فواياجينا للهند غير من الدار، فواياجينا نبدلو شوية الاطباق تاعنا. درت لكم وصفه تاع خبز النان nature، وهدايا خبز النان بالمعدنوس، جا ما شاء الله يشهي شهي شهي، surtout chicken butter. Donc اشتركوا في القناة ديالي وفعلوا زر الجرس لمزيد من الفيديوهات اللذيذة والناجحه والوصفات الجميلة في هذا الصيف، وديروا اعجاب لجميع الفيديوهات.